وصفتنا لنهار اليوم يحبوها الكبار والصغار، حبيبه بريوش يجوا مقطنين وهذيك الشوكولا تجي سايحه لداخل. ننصحكم تجربوا هذه الوصفة اللي ما فيهاش مقادير بزاف. في récipient حطيت كاس تاع الماء الدافي، عندي 3 مغارف تاع حليب غبرة، تقدروا تعوضوا هذاك الكاس بالحليب، مغرفه سكر، مغرفه خميره الخبز، نغطيهم حتى يتفاعلوا شوية. نرجع نحط لهم ربع كاس تاع الزيت، مغرفه صغيرة تاع الملح، شوية vanille، وعندي مبشور تاع حبه تشينه ولا قارص، عندي paquet تاع خميره الحلويات، ونبدا نجمع فيها بالفرينه. هنا كلات لي 3 كيسان تقريبا، يعني الكاس الثالث خليت منه شوية. نزيد لهم حبيبه تاع ولاد الدجاج ومغرفه كبيرة تاع المارغرين، ونعجن كلش مليح ونخلي العجينة تاعي حتى يزيد الحجم تاعها. لازم تتخمر مليح. هنا بعد ما تخمرت شوفوا العجينة تاعي، نعاود كامل نديغازيها ونقطعها، يعني خبيزات صغيورين ولا بريوشات صغيورين، الشكل اللي راكو حابينه. درتهم في ال moule فوق papier cuisson، خليتهم حتى تضاعف الحجم تاعهم. ندير هنا صفار بيضة، شوية حليب، وعندي لهنايا الجلجلان اللي حنرشهم من الفوق. ندهن كامل هذوك البريوش وندخلهم للفرن يطيبوا. حبيت نفكركم بالطنبوله اللي راهي دايرتها مون وفيها اكثر من 1000 هديه تقدروا تربحوها. شروط المسابقة سهلة وبسيطة، تشريو سوا شوكولا طلي ولا كريمة البندق، كي تحلوا الباطه في الغطيوه لداخل راكو رايحين تلقاو code-barres، تما تكتشفوا الهدية اللي ربحتوها. وراني طاقيت لكم تاني la page تاع مون، شوفوا لي هذاك البريوش كيفاش خرج من اروع ما يكون.